تفرج القنوات ودير بحلم بك، انا بحلم بك، انا نسماك الزب والنم هنايا يا ماميدو. اعطيني الميك اني مطمن. عيط ولا اذا علقوا. صاحبي ما كنت ضحكت عليك انا صاحبي، والله لاني وحدي. ارواح شوف انا نعطيه لك من الزك وزومبلا يعطيه لك من الفم ولد القحطه. شمس الدين تاع قناة النهار، راني كمك راني كمك تي على زبي، اما كاع ينيكو الزك هنايا اللي ما باغيش يطيح ما كان لا يدخل للشاشه. عندوش مافيا كي راك داير لاباس؟ قالوا لي بلا ما نديروا لك les couches، خويا الكاشير والفورماج من الجامعة ونيلها واسكت، تخلت في فاردينو. ها الناس صحاب الراب ونا تاكل زبي. شابه صباح راهي نيكي امك ونيكي اللي سوتك راها ركبتها السيدة نيك امك. على بالي تولاد بالك ارحم. اسمع يا la jeunesse، نيكو الشيبانيات 90 عام نيكها في القبر، لحقها ونيكها في القبر، قاطو في مكة، عطية لها من الزك، بقرها بقرها وعطية لها من الزك. وخر حنا رانا هنا باش نقصفوا من العيار الثقيل. لازم تقصف. كل ما انسان يتكلم على العبابسه ولا يتكلم على les Algériens، شوف اليوتيوب فيه زومبلا فاردينو، زومبلا فاردينو مفتاح الروس. على بالي باللي راك تشكم، راه نيك امك. واللي ما يسمحش التيحه يقول انا ما نسمحش التيحه. هذه المجال نتاعنا هنا، la jeunesse كلها كاع الناس راح تحب طيح لي ونطيح لك، طيح لي ونطيح لك. خويا لما بغيتش تسمع التيحه روح الله يسهل عليك. انا فاردينو ولد مدينة سيدي بلعباس. ماميدو انا ضرب لي غير الحساب. حمبوك حمبوك انا خوك والله العظيم لا راني مطمن. كربوبه ربك راها تسير دخله لك من الزك ربك، دخله لك من الزنطيط لك حل هذاك. شوف انا راه بينت لي درك نروح القنبيطه نرفد حماره نديها للشالة طلعها الباطيمه troisième étage، بتنيك فيها حتى للصباح، بتنيك فيها حتى للصباح. اللي ما يبغيش الطيحه يروح، ما يبغيش يخرج من المجال. هنا كان بكري كانت عنده 10 بقرات، هو هنا عطى قد تاع raison، ضربت له الحسا عرقته دوخته باع البقرات. هو هنا بالعباس راه يخدم porte-fille صدقوني، ضربت له بومبا ب 100 مليون. كي يجي فاردينو لا يقول له راه تخدم. الزبيه. وما هاد الائمة هادو اليوم قالوا لي داروا تنظيمه، كاع راكو تنيكو الزك، كاع راكو تنيكو الزك. تحيا الزك والسوا، نيكو الزك والسوا. شمس الدين اللي داك فوق الزبي اللي داك فوق الزبي. شمس الدين غادي تفتي لي الله يرحم بوك. شيخ شميسو راني الصباح كي نوض الزبي مطنن، شندير له باش نرقده؟ شندير له؟ قال لك واحد بكري كانوا زوج تاع ناس، واحد زبه فيه ميت والاخر زبه فيه سنتيم. واحد زبه دخل تيجي يبدا بالمساكن والاخر زبه كبير. انا واحدة وريتها زبي حطنا نتاع لها وريتها لها portable، واش راهي شوفي اسامة بن لادن ما ماتش، كي شافتها تفنت عليه مزوجه. اعطي الربا راه ودي راه تدور معاه مع نقاتها تشوف انه الشباب الله يبارك ولادنا راهم شابين بسوا غير ال première. انه مافيا قالوا لي هذيك ال tenue الحمراء جابوها لك في 2001. انا نعرف خويا كونك جابوها له من هونغ كونغ، لا من واكاغودو، واكاغودو خويا. كونك واقعي. قال لك هادو زوج تاع ناس، واحد زباه كبير وواحد زباه صغير. هذه blague تاع برجينو. قرروا يروحوا للطبيب، راحوا للطبيب في زوج. قال له هذاك اللي زباه صغير باش يعطيه الطبيب باش يكبره له، والاخر اللي زباه كبير باش يعطيه الطبيب الدواء باش يصغره له. اللي زباه كبير عطاوه باش يصغره، واللي زباه صغير عطاه الدواء باش يكبره. برا كي خرجوا بال ordonnance تاعهم دابزوا l'ordonnance تخبلت. الاخر كي راحوا للدار شراو هذاك ال traitement، دخلوا للدار هذاك اللي زباه كبير شرب الدواء باش يزيد يكبر، زاد ولا زوج ميت. خرج عند صاحبه قال له لك زبي خرج من تحت. والاخر قاوه الصباح مسكين بالمساك قال له زبي وين راه؟ قاعد يجبد فيه. هذه عليك ماميدو. هنا بابسه، حنا اهل التاريخ، حنا ماشي بر، حنا ماشي ضفادع، حنا الغنية تاع والشاب خالد كان طايح في عباسي الالي مات في الحبس الله يرحمه، الله يرحمه. حكيت لي على ماميدو مالا. خويا ماميدو انا غادي نيك انا زومبلا، هو من الفم وانا من الزك. ربك قلت لك راني مطنن، اعطيني النيك. الزك كل حسالك. والسلام عليكم.